على محمد. هذا بول الابل. شكرا جزيلا استاذ. هسه شوف اني اصرف بول الابل. عندنا حليب، حليب. اذا اجيب سريع سريع حليب، شوف. كوب. هسه في حليب كوب. هسه هذا، شوف، هذا حليب الابل، شفتوه بعيونكم. هسه اشربها شفاء الفيروس الكبد. شوف، اللهم صل على محمد وال محمد. شوف، تعال ابني، تعال حبيبي صديق ويا معنا الشيخ صالح. شوف، هذا يبول، تعال حبيبي الغالي، شوف يبول، شوف شوف هذا البول. ولا بيش محمد جان ولا بيش. تعال ابني امامي. شوف، الله اكبر، الله اكبر. هذا بول احسن علاج شفاء. شوف، ورك ورك. أها. شوف هذا البول. الاستاذ، بارك الله فيك. شوف شلون محمد، شوف هذا البول الابل، هسه اشرب امامكم يا حليبه. بارك الله استاذ صالح. هسه اذا اجيب هذا الاخوي يجيب الحليب مال بوش، خليه هذا البول، شفتوه مباشر. بارك الله فيك، تعبناك، السلام عليكم. شوف، glass حليب البقر مع البول. حليب بوش. بوش، بارك الله، عفوا والله ما حد بشوف. خلطناه، شفتوا بعيونكم. هسه اشربها يم الجمل. الشيخ صالح، تعال يمي معي حتى انا نشوف هذا احسن علاج. تعال ابني هنا، بارك الله فيك، مع الشيخ صالح. شوف هذا البول مع الحليب شفاء. النبي صلى الله عليه وسلم يقول بول الابل شفاء لكل الامراض، خاصة الفيروس الكبد والمرض انسداد الكبد والمرض السرطان والالتهابات. شوف، هسه اشربها، انا صايم ولكن اشربها، هذا السنه. شوف، بسم الله الرحمن الرحيم. شوف، بسم الله، هذا بول الابل وحليبه. بسم الله الرحمن الرحيم. تعال ابني شوي اللي جاي عاد. شوف، بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي سقاني واجعلني من المسلمين. وهذا هو سنة النبي صلى الله عليه وسلم. شربنا بول الابل وحليبه، وهذا مع الجمل الحلوين مع الاستاذ صالح، وصلى الله على سيدنا وعلى حبيبنا محمد. وهذا هو سنة النبي عليه الصلاة والسلام. هذه كل الناس اللي مصاب بالفيروس، فيروس الكبد والسرطان والالتهابات، يشرب بول الابل وحليبه وساعة يسمع القرآن بال headphone يطيب بإذن الله تعالى. وصلى الله على سيدنا وعلى حبيبنا محمد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.